السلام عليكم أحلى أصدقاء وأحلى مشتركين، والله يسلمكم يا رب بمناسبة عيد ميلادي. شكرا للكل، شكرا للكل، لكل اللي عايدني، لكل اللي قال لي كلمة حلوة، لكل اللي اشترك بقناتي، وإن شاء الله دايما عند حسن ظنكم. اليوم عنا وصفة كتير مجربة وكتير فعالة وسريعة للي عنده بداية قريب، أو يعني إذا لاحظتوا على صوتي أنا بلشت، فخاصة بهيدا الطقس، تغيير الطقس، تغيير الجو، فوصفة مجربة فعالة سريعة. سلامة أي حدا بيعاني من هالمشكلة اللي هي تغيير الطقس، السعال واللوز والتهاب اللوز، التهاب الحنجرة. فوصفتنا كتير سريعة، ما حطول عليكم. عنا حامضة وعسل طبيعي، ضروري يكون عسل طبيعي عشان يكون فعال. بدنا حامضة كاملة، نعصر حامضة كاملة بكوب، ومنضيف عليها معلقة كبيرة من العسل. طبعا مش عالريق، لأنه عالريق الحامض الليمون منه مفيد أبدا. إذا منفتر الحامض بيكون أحسن. شوفوا كيف إذا بارد بيكون بيطول العسل ليدوب، فإذا منفترها بيكون أحسن. فترت الحامض يعني تقريبا 20 ثانية ولا 30 ثانية، وبيكون أفضل بكتير. للحنجرة لازم يكون فاتر، والعسل بدوب أسرع. هيدي وصفتنا لليوم، كتير مفيدة، كتير مهمة ومجربة. جربوها وألف عافية عليكم، وإن شاء الله هالوصفة تعجبكم. وما تنسوا الاشتراك بالقناة واللايك للفيديو. السلام عليكم.